يلا يا عمر، يلا قول لنا. بقول نسب الريد والهم. منو؟ نسب الريد والهم. نسب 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 عديلة هي. بالله يا زول قول لبعض. اسمع بس، انا كنت مصر على انه الريد والهم اخوان، وانا لسه مصر على انه الريد والهم اخوان. الريد ود بنت الشوق واللهفة، اللهفة اللي بتعم العجان، والهم اكبر اولاد الغم، الغم معروف ضد الاحزان. يا سلام. ها جان الريد وحزان الهم، في حزبة كل أنساب الدم، أخوان من نفس الأب والأم. يا سلام. ومزاجهم واحد ونفس الطعم، يتشابهوا في كل الألوان. أه. وأنا لسه مصر كويس على إنه الريد والهم أخوان. كويس. والقوة اللي بين الريد والهم ما جات من محض فراغ وعدم، جات بأمشاج من لحمي ودم، بقصة حب كانت سيرة، يوم بتشوق ادوها الغم، والغيرة ملت قلبها غيرة، قالت حرم كذاب الغم كان يقدر يعرس بيد غيره، والحزن حلف بالدمع طلاق، الحزن حلف بالدمع طلاق، لو ما الغم عرس بيت الشوق كان يملع عقاب الريد فراق، والغم كان راجلا فقري وشين، بس كان زولا دغري واضح ما زول وشين، والشوق عارف كيفين بيتو بيت الشوق، الشوق عارف كيفين بيتو، بحب الغم كانت أسيرة، قال أحسن اللين بين القلبين، وارتاح من سيرة هالسيرة، في ليلة اختلفت عن غيره، الغمزة فوق للسمحة عريس، في أجمل موكب زفة وسيرة، فرحوا الأطفال وتلمت كل الحلة هناك، نسوان ورجال، الحفلة بدت وقام غنى الفل. الفرحة رمت للشوق شبال، والخوف طربان، وكان أول يوم تدخل أفراح بيت الأحزان، وكانت أيام زي أجمل عيد، أيام زي أجمل عيد، وتلم الغم على بيت الشوق، والغيرة هناك في نار تقيد، وعاشوا الاثنين زي احلى اثنين، بكروا بيود سموه الريد، والريد قرب بين القلبين، كل ما الاغدار كانت بتكيد، اهبت الشوق في يوم عادي زي عادة كل نسوان الحله، لفحت توبه وقالت تمرق تدي الجارات في الحي طلق، غشت الاها تكفر لها، الاها تكفر لها. يا سلام يا عمر يا اخي، هاكي يا حق الله وبق الله، هبت الشوق هيا الفالحه، ماك عارفه سجم جدك في الحزبه أخالي لزم، حبوبة عمت خال بدعمك، جابت خالد حبوبتي، جابت اللهفة جابت أمك وجابت الحسرة جابت. يا سلام. أجيب من حبوبة خالد بدعمك، جدك في الحزبة أخالي لزم، حبوبة خالد بدعمك. أي بالمناسبة الكلام ده حاصل كله يعني، جد ما شربك يعني. حبوبة عمت خال بدعمك، جابت خالد حبوبتي، جابت اللهفة جابت أمك، اللهفة جابت بنت الشوق، جابت اللهفة جابت أمي. أمك صح كلامه صح؟ كويس، وجابت الحسرة جابتني. داير الرغم الوطني. حزبة طويلة عليك يا بنتي وشجرة كبيرة، في غمرة هاتيك السيرة، جات الغيرة. وكان أول يوم يتلاقوا الغيرة وبنت الشوق. كان بنت الشوق بجد خايفة، لكن الغيرة بخبث شديد، ببسمة وش كانت زايفة، قدرت تقلع منها خوف. وغمزاً همس النسوان الجن في القصة البين المعروفة، يا بنت الشوق ما يهمك عادي، كل زول قسمته بيشوفه صح، والأقدار المكتوب علينا بنرضابه ونرضخ لظروفه. يا سلام. وأنا حس الفات ما واجعني، الفات أوراقه بقت مكشوفة، واجعني الغم الما مهتم، شايفاو شايف غيرك شوفة. يا سلام. قبال متواصل في كلامه، النار انطلقت في جوفة، قامت وما شايف القدامة، ما بين موجوعة موجوعة وملهوفة، وقالت للغم بس طلقني، ما دايرة مع الدنيا أشوفها، يا مرة مالك بس طلقني، كده يا أخي أهدي بس طلقني، يا أخي استهدي بس طلقني، بس طلقني يا أخي طلقانا، ما دام بتشكك في ريدي الريدة معاك تبحر مانا، وتفارقوا بنت الشوق والغم، وتمزق أقوى نسيج من دم، وامتن بنيان الريد يتهدم، والغيرة هناك نصبت صيدة، ووقع في شرك الغيرة الغم، وجابوا له مود سموه الهم، كده صبح الهم والريد أخوان، ما منهم واحدة بس نفس الأب. من ذاك الحين كده صبح الريد والهم أخوان من نفس الأب، من ذاك الحين ولحد الآن ما تفارق وتب، بقى ما فيش ريد على وجه الأرض من غير أحزان وهموم وتعب ومآسي وصد، وعوازل تبقى قصادك سد، وفتوق من فرقة ولا بتنسد،
وبدون ما تدوق في الريد حزان ما بتعرف طعم الريد الجد. بقى في العشاق مفهوم راسخ مفهوم راسخ من كده هموم الريده وجد من كده هموم الريده وجد ريدا منساب لابعد حد. وانا لا من كنت مصر جدا مصمم جد على انه الريد والهم اخوان والنسب اللي بيناتهم ممتد. ما كان من محض فراغ وعدم، كان بيمشج من لحمي ودمي الخوة بين الريد والهم. يا سلام يا سلام.